السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع لابليكاسيون 2. في لا فيديو اللي فاتت درت معكم لا كوريكسيون تاع لابليكاسيون 1، وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نبدا معكم لي زيكزيرسيس. غنحاول ندير معكم ليكزيرسيس 1، ليكزيرسيس 2 و ليكزيرسيس 3 كما راه غير سميتو 5. نتمنى هادشي يكون مفهوم. Donc, l'application de شنو عطاونا؟ قالوا لنا on considère les polynômes P et Q tels que عطاونا ال P وعطاونا ال Q. Donc, عطاونا ال polynôme P du X الدوغري تاعه هو 3. X à la puissance 3 moins 2 X au carré moins 5X plus 6. وعطاونا le polynôme Q هي x au carré moins 4x plus 3. Donc, واش قالوا لنا في l'application؟ في la première question شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا effectuer la division euclidienne de p de x par x plus 2. Donc غنمشيو نديرو la division euclidienne de p de x par x plus 2. Donc on a p de x هي x à la puissance 3 moins 2x au carré moins 5x plus 6 وغنديرو لا ديفيزيون euclidienne على شنو؟ على x plus 2. مزيان. يلا شي حاجه ندير لها الملتيبليكاسيون مع x ونلقى x à la puissance 3 هي شنو؟ هي x au carré. x au carré fois x à la puissance اول حاجه خصك ديرها ملي تبغي دير لا ديفيزيون كليديان هي خصك ترتب هاد لي مونوم من الدوغري الكبير للدوغري الصغير. دونك عطاتنا ندير لي ملتيبليكاسيون عطاتنا اكس او كاري فوا اكس هي اكس على بيسونس 3 اكس او كاري في 2 هي بلس 2 اكس او كاري. واش غندير لا ديفيرونس. يلا اكس او كاري موا اكس او كاري هي 0. هنا الموا مع البلس غتعطينا موان 2 moins 2x au carré, moins 2x au carré, il y a moins 4x au carré, moins 5x moins 0, il y a moins 5x, plus x moins 0, il y a plus 6. شي حاجة ندير ليها الملتيبليكاسيون مع x وتعطينا moins 4x carré, il y a moins 4x, moins 4x fois x, il y a moins 4x carré, moins 4x fois 2 et il y a moins 8x. واش غنديرو؟ نديرو لا ديفيرونس. دونك هنا عدد موان لوي ميم غتعطينا 0. هنا الموان مع الموان 8 غتعطينا بلس 8. موان 5 بلس 8x هي 3x. 6 موان 0 هي بلس 6. شي حاجة ندير لها الملتيبليكاسيون مع x وتعطينا 3x هي 3. 3x fois x هي 3x. 3 fois 2 هي بلس 6. غندير لا ديفيرونس غنلقى 0. دوكا شنو قالوا لنا ولا ما قالوا لنا والو؟ قالوا لنا غير في لا ديفيزيون اوكليديان. دونك انا درت لا ديفيزيون اوكليديان. مزيان. ديما ملي دير لا ديفيزيون اوكليديان خرج واحد القاعده. شنو هي القاعده قلت لكم؟ هي هادشي يقال هادشي اللي خرج لك هنا هادشي اللي كاين هنا فوا الكونسيون بلس لو ريست. دونك واخا ما تكونش مطلوبه منك في لا كيسيون نتا ديما ملي دير لا ديفيزيون كليديان دير هادشي. دونك بي دو اكس ايكال شنو؟ ايكال اكس بلس 2. هادشي اللي كاين هنا كيساوي هادشي فوا هادشي فوا هادي. لا رديتو البال شنو هي هادي؟ هادي راه هي الكيو. هادي هي الكيو دو اكس بلس 0 بلس 0 بلا ما نكتبها. مزيان. ندوز لا دوزيام كيستيون. في لا دوزيام كيستيون شنو قالوا لنا؟ بتيتا. قالوا لنا montrer que q de x est divisible par x moins 3. مزيان. هنايا باش نمونطري هادي نقدر ندير لا ديفيزيون كليديان نقدر ما نديرهاش. نقدر غير نمشي نحسب باش نمونطري بان q
Q دو X ديفيزيبل بار X موان 3 اللي هي X موان ألفا. غادي نستعمل هاد لا بروبريتي هادي، كتقول لي لا بروبريتي بأن واحد البولينوم راه غادي تكون ديفيزيبل على X موان ألفا فوقاش إلا كانت ألفا إيت اون راسين دو بي. بمعنى آخر نقدر هنا نمشي نمونطري بأن شنو هي ألفا عندي في هاد الحالة X موان 3 X موان ألفا. دونك شنو هي ألفا؟ ألفا هي 3. يمكن لي نمشي نمونطري بأن 3 راهي كان زيرو ولا إيت اون راسين دو كيو. هنا اش غندير هنا؟ غنمشي ندير لا ديفيزيون اوكليديان. علاش؟ لأنني غادي نحتاج لا فاكتوريزاسيون. دونك غنمشي نمونطري بتيتا اون اوتيليزون لا ديفيزيون اوكليديان. خصني نلقى في لو ريست زيرو. علاش؟ لأنهم قالوا لي مونطري كو دو إكس ديفيزيبل بار إكس موان 3. خصني نلقى في لو ريست زيرو. دونك اون لا ديفيزيون كليديان على إكس موان 3. يلا شي حاجة ندير ليها الملتيبليكاسيون مع إكس ونلقى إكس أو كاري هي إكس. دونك إكس فوا إكس هي إكس أو كاري. إكس في موان 3 هي موان 3 إكس. ديما لا ديفيرونس عافاكم. إكس أو كاري موان إكس أو كاري مشات. هنا الموا مع الموا غتعطينا بلوس 3. موان 4 إكس بلوس 3 إكس هي شحال؟ هي موان إكس بلوس 3. شي حاجة ندير ليها الملتيبليكاسيون مع إكس وتعطيني موان إكس هي موان زان. موان زان فوا إكس هي موان إكس. موان زان فوا موان 3 هي بلوس 3. غندير لا ديفيرونس. موان إكس موان إكس هي زيرو. 3 موان 3 هي زيرو. دونك غيبقى لي أنا لو ريست هو زيرو. دونك بويسكو غنقول هنا ألور قلت لكم ديما ملي دير لا ديفيزيون أوكليديان أول حاجة دير خرج العلاقة. دونك كيو دو إكس هي هادي شنو كتساوي؟ كتساوي هادشي فوا هادشي اللي خرج لك هنا في لوكوسيون بلوس لو ريست. دونك عطينا هي إكس موان 3 فوا إكس موان زان. شحال خرج لنا لو ريست؟ هو بلوس زيرو. ديما ملي يخرج لك لو ريست هو زيرو اش كنقولوا بأن هادي اللي كاينه هنا راها ديفيزيبل بار هادشي اللي كاين هنا. دونك Q, le polynôme Q de X est divisible par شنو؟ par X moins 3. ندوز للبتيت بي. On déduire que, ou là on déduire une factorisation de P de X sous forme de produit de polynôme du degré ou là de premier degré. Donc, on a P de X d'après la question 1 شنو عندنا P de X بأن هي X plus 1 fois le Q X plus 2 عود. donc هي X plus 2 fois Q de X اللي نجدها ها هي. مزيان دابا غنمشي نعوض. غادي نمشي نرومبلاسي هاد كيو بداكشي اللي كتساوي. شحال كتساوي كيو؟ هي x موان 3 فوا x موان زان. دوك اش كتلاحظوا هنايا؟ عندنا في الاول بي دو اكس هي هادي. الهدف تاع هاد لابليكاسيون كامل في الاخر فين وصلنا؟ عندنا بي دو اكس هي هادي x على بيسونس 3 موان 2 x au carré موان 5 x بلس 6. هادي بولينوم دو دوغري 3. شنو درنا هنايا؟ هاد البولينوم بي درنا ليها فاكتوريزاسيون سو فورم تاع برودوي دو بولينوم دو بروميي دوغري. هذا راه بولينوم دو دوغري 1 هادي بولينوم دو دوغري 1 وهادي بولينوم دو دوغري 1. ودوكا حنا لقينا الفاكتوريزاسيون على داك الشكل اللي بغاو. في لا فيديو جاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم ليكزيرسيس 1 والله يعاونكم وتهلاو في رياسكم.